السلام عليكم الاخوان ومرحبا بكم في فيديو جديد. كنت جالس مع اليوم بيا كيتكتب لي تعليق في الفيديو ديالي، بالضبط الفيديو اللي لحت على ايمن سيمباي. التعليق ديال الام ديال ايمن سيمباي جات قالت لي: عافاك ولدي، دويت معايا باحترام وادب، قلت لي: عافاك ولدي، مسح داك الفيديو من عندك. هي كتقصد الفيديوهات ديال ايمن سيمباي فاش ما كانش في الوعي ديالو. والخبر المفرح هو انه كاين في افضل المصحات وراه كيتعالج وقريب باش يتعالج ان شاء الله 100%. اي واحد عنده الفيديو ديال داك الدري يمحيه من عنده، les pages وكاع les chaînes اللي كاينين في يوتيوب، مسحوا داك الفيديو من عندكم، حيت الام ديال ايمن سيمباي ما تقدرش تقول العالم كامل مسح داك الفيديو من عندك، مسح داك الفيديو، غادي يخصها بزاف ديال الوقت. داكشي علاش انا غندوي لكم بصفة الام ديالو ولا العائلة ديالو، حيدوا دوك الفيديوهات من عندكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.